ازيكم يا حلوين؟ عاملين ايه؟ وحشتوني جدا. معلش اتاخرت عليكم في نزول الفيديو. ما انتوا عارفين بقى، في المصيف الواحد بيبقى مشغول مع الاولاد وكده. هنبتدي يومنا بقى، احنا فطرنا خلاص وجهزنا حاجة البحر، وهنروح دلوقتي مع بعض اهو. بس الاول هنروح الماركت، في ماركت هنا في القرية اللي احنا نازلين فيها. هنجيب منه شوية حاجات بس بسيطة، وبعد كده نطلع على البيتش على طول. هنا قلنا نركب بقى العربية، والنونو الصغنن بتاعتي اسمها كاندي، ما بتسيبش باباها خالص. مش عارفة ايه السبب في كده، حتى هو سايق شايلها على رجله. زي ما انتوا شايفين المكان حلو وهادي جدا، ومش زحمة خالص بقى عشان خلاص المدارس قربت، فالدنيا فاضية خالص حوالينا. احسن حاجة على فكرة، ما بحبش المصايف اللي فيها زحمة كتير. واحنا وصلنا هنا الماركت، هننزل نجيب حاجات بسيطة كده، وانا مستنياهم هنا دلوقتي مع بنتي الصغننة. هو الماركت مش بعيد يعني، جوه القرية قريب مننا من الشاليه اللي احنا فيه، والبيتش برضو قريب. هوريكم كده في الطريق كده زي ما احنا ماشيين، وبفرجكم على المكان برضو، كله خضرة والمباني بتاعته حلوة جدا. ادينا وصلنا اهو، شفت بقى قريب ازاي. وساعات بنتمشاها على فكرة، مش دايما نركب العربية. هنوصل بقى على البيتش كده، فاضي ازاي خالص مش زحمة خالص. وهنا مارينا لو حد حابب يصطاد او ينزل على عمق، يعني عن الشط يعني، لو بيعرف يعوم بقى وكده. هنقعد شوية كده لحد العصرية كده المغربية وبنمشي. وهنا بنتي الصغنونة بتلعب زي ما انتوا شايفين كده، واصطادوا سمك بنتي جايبالي السمك بتوريهوني. جبنا سمكة ومامتها، قلنا برضو ما نسيبهاش لوحدها. بعد كده هنمشي بقى، وقعدنا شوية يعني وقضينا يومنا. وبعد كده رحنا بقى رجعنا الشاليه تاني، وحطينا السمكة ومامتها مع بعض في طبق، وحطينا لهم حتة عيش صغنونة. بنتي هنا بتلعب معاهم بس خايفة منها جدا نحضر بقى الغدا مع بعض. طبعا ما شفت الشوايه عرفتوا احنا هنعمل ايه على طول. هنشوي مع بعض لحمه. طبعا عارفين المصيف طبعا بيحب الشوي جدا يعني. فزوجي هنا بيرص يعني الريش، جايبين ريش وستيك برضو. انا عامله جايباهم من القاهره يعني، بالتتبيله بتاعتهم. يا دوبك بطلعهم قبل ما بطلع البحر يفكوا، وارجع يكونوا خلاص يعني على التسويه بقى على طول. هنشوف هنعمل ايه جنب اللحمه بقى المشويه دي. تفتكروا هعمل ايه؟ ايه، فكروا معايا. عامل محشي هتستغربوا طبعا ازاي وانتي في المصيف وكده. انا بجيب الحاجه كلها جاهزه. يعني جايبه المحشي متقور جاهز، والصلصه عاملاها في البيت عندي، والخضره برضو جايباها متقطعه وجاهزه. يا دوبك بغسل الرز وبحشي بس كده يعني. وكل الحاجات دي عملتها قبل ما اطلع على البحر الصبح. يا دوبك رجعت عملت الشوربه بتاعت المحشي عشان اقدر اسقيه بيها يعني. وبحط معلقه صلصه برضو عشان يدي حمر شويه زي ما انتوا شايفين كده يعني. كل حاجه في ثواني. لما بتاخدي حاجتك جاهزه قبل ما توصلي المصيف بتاعك، يبقى بينجز معاكي كتير جدا في الوقت زي ما انتوا شايفين كده. انا كنت حاشيه الصبح ومجهزاه وحطاه في التلاجة. يا دوبك رجعنا، حميت الاولاد وكده، وخدوا الشاور بتاعهم، وجوزي بيشوي يعني اللحمه، وانا قلت اسوي بقى الاكل بقى براحتنا. وهنعمل مع بعض برضو سلطه طحينه. الشوي طبعا، اي حاجه مشويه لازم يبقى معاها سلطه طحينه. مش محتاجين اقول لكم على المقادير بتاعتها، هي سهله جدا، اكيد كلكم عارفينها يعني. ما انا بجيب معلقتين طحينه خام،
وبحط عليهم شويه ميه، وبنزل بقى بالتوابل العادي، كمون وشطه وشويه خل وتوم طبعا مفروم، وبعد كده شويه زيت صغيرين، واحطها في التلاجة لحد ما نيجي ناكل. هطلعها على طول بقى من التلاجة. اكل بسيط وخفيف وطبعا اكل المصايف. لو عملتوا كل الحاجات بتاعتكم في البيت قبل ما تيجوا المصيف بتاعكم، هتلاقوا عندكم وقت لحاجات كتيرة تعملوها، وتقضوا وقت حلو مع العيلة بتاعتكم. هو اي نعم بيبقى تعب قبل ما بتيجي المصيف، بس بتبقى قاعدة مرتاحة خالص وانتي بتصيفي بقى. عايزين بقى نشوف اخبار الشوي ايه. نرجع كده نبص على الشواية. تمام كده خلاص. وعرفنا بقى الاكل ودي غدانا النهارده، المحشي والريش والستيك وسلطة الطحينة. تابعوني بقى عشان اوريكم بقية الوصفات.